تتحفنا مشاركة، مشتاقين لصوتك. يقول يالله مزن يحذر من جبال السراه. سلام. بارقة يشعى هواجيس بدون خايلوه، لا توهل على يتنجى باللي وراه، العسوس اللي يسرح وغب سيله وكدوه، سيله اللي يعم الاوطان ما يلحق مداه، لو تطول اعمار الاحياء للاحفاد اذكروه، لين راعى الذود ذوده يجنب عن عشاه، من وتر اللي غير رب الخلايق ما رجوه، لاسمكت من فوق در المصاغير الرغاه، وشبوا النار المعازيب والتمر اكشفوه، ولاسمكت من فوق در المصاغير الرغاه، وشبوا النار المعازيب والتمر اكشفوه، والجمر مجدي عن النار ودلالة علاه، واشتووا من كبشهم شيء وشيء اطبخوه، وسط روض طب الاوجاع في نفحة شداه، مشتبك عشبه ولا مرة والبدو انزلوه، ذي طرات العمر يلي تدورك طراه، خل عنك اللي بالبر والناس اخلفوه، صورة متكاملة بالسعادة والغناء، في روابي دارنا لهذا المجد املكوه، دارنا دار الفخر والسلاطين الدهاه، الملوك اللي ثنوا دون حده واحتموه، لانتهض سلمان كل الوطن لبى نداه، المليك اللي ولا يوم شعبه خالفوه، مع ولي العهد يصل فخرنا من انتهاه، نار الاخطار من حبه ومن حب ابوه. سلامتك. سلام. صح بدانك، صحة ابدانكم. صح لسانك يا ابو فارس، وعاود شوف. ترحيب بك مرة ثانية، الله يحييك ويبارك الساعة. الله يرحم والدينك يا ابراهيم. انا ودي ابو صالح، الحقيقة عندنا واحد.